واش هادي اللي بلا سبع وقصها ما عنده غير على بلادو ما عندوش على ولادو مراته حتى هي راه بحال هاد الصحراء الا كان غيتسخن على صحرته حتى مراته غايقول لك راه مراتي ولكن انت شاد في الصحراء المغربيه ولا حرك بايو باي باي اللي ما يرحم خيو هي صحراء مغربيه من طنجه حتى للقويره واللي ما يبغينا ما نبغوا وهذه رمله بلادنا وبلاد الاسلام جمعه وهذوك صحراوه اللي مشتين في جميع انحاء العالم نقولوا لهم من هنا راه هذيك المغرب يترحب بكم ويقول لكم مرحبا بكم هذه بلادكم لكن ما تجيبوا معكم اعداء الوحده اللي هم يتعبوكم ويتخلوا عنكم حسان الصحراء مخصك والله لا البروغرام مع الصحراوي ديالنا صحراء مغربيه ناشط معاه لا الصحراوي فين بعدا على غادي هادي هذا المغرب الحسن يا سيدي اللي ما غادي يشوفو يا سيدي اللي ما يحترم بلادو ويتخلى على بلادو يتخلى على ولادو صحرتك هي ولادك يعني بلادك هي ولادك الا ترضع تتخلى على مراتك تتخلى على صحرتك خاصنا تكون فينا غيره ويد في يد وهاد الصحراوي المشتين راهم مغاربه يجيو لبلادهم هادو اللي مشتين اسبانيا ما نبغوا هاد الصحراء اسري هاد الصحراء هو اللي مشتين دابا ويتعناو ياخذوا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء يجيو عند خوتهم ويتضامنوا ويخدموا بلادهم يخدموا بلادهم وعاش الملك محمد السادس احسن ملك في العالم ايوا اللي بغانا بغانا واللي ما بغانا تعمى عينه يلا قول احنا منين تنهضروا نحن جالية الإسبانية من مدينة غرناطة غرناطة بولاية غرناطة وبالضبط من بلدية ماراسينا هي مرا زوينة بالعربية هضره مصحاب بوليزاريو عاش الملك بوليزاريو فرعي بغى المغرب هذا مغربي عاش محمد السادس ملك المغرب يا اسطى وحنا ما عندناش الصحراء و ما الصبري ما عندناش مغرب بلا صحراء المغرب فيه صحراء اسبانيا مسكينه راه معنا كريسيس كلينا اسبانيا ما بقاش في نشغل راسها قالت انا نشغل الدوس ديالها علاش لان راه خويا بغى ينجح في الانتخابات وكذا والى اخره وهذه مسائل باينه واضحه كوضوح الشمس لان بغيت نجح في الانتخابات ما كاين ما يدار كاينه الازمه اش غناخذ الصحراء ندوز بها الانتخابات وننجح باش ندير كرافطه حمراء هذا هو اللي كاين برافو عليك برافو عليك السي الصحراوي وعاش الملك محمد السادس والمغاربه جمعه عاش